يا باطل، في حدا بالشام اليوم ياكل من الزبالة؟ فيه أكل هذا عام؟ والله أنا جوعان، والله أنا جوعان كثير، ميت جوع أنا وأولادي. والله عم تحكي جد أنت جوعان؟ تحاول عم بحكي معك أنا. عم الله وكيلك أنا جوعان، اتركني بهمي والله أنت جوعان. تاكل من الحياة، عم تحكي جد أنت؟ عم تمزح؟ والله أنا شو ليش وقفتي هون بدي وقف لك؟ والله العظيم ميت جوع. يا باطل، في حدا بالشام اليوم ياكل من الزبالة؟ أنا عم باكل من الزبالة، أنا اليوم. شو الحكي هاي؟ هاي الشام، أرض الشام، الجوعان بتطعميه، البردان بتدفيه. يا باطل، أنا ما أنا جوعان وبردان. يا باطل، دقيقة عم راجع لك. لا تاكل. شو هذا؟ اكل. ليش؟ زيت. عن جد هدول الي؟ ايه الك دول. الله يجبر بخاطرك بجاه النبي. زيت. وين؟ الله يجبر بخاطرك يا رب بجاه النبي. الله يستر على حريمك دنيا اخره. صحتين. الله يخلي لك اولادك. صحتين صحتين. والله الجوع كافر. تعال شو، تعال تعال. لوين؟ بس تعال هون. مسكن مسكن. تعال تعال. امسك. شو هذا؟ امسك. لا انا والله لا لا والله امسك امسك، دول مني لك. جوعان كثير. ان شاء الله صحتين. انا ازعجتني والله ما حدا يا باطل. لا حدا بياكل بالحاويات اليوم؟ انا والله أرض الشام. انا هلا هي بلاد الشام. اكلت شقفة، انا هي بتركها لمرتي. هي ان شاء الله صحتين وهنا. الله يرزقك يا رب. امسك عمو، هدول الاولاد. دعينا. والله كثير هدول. لا مو كثير عمو. دعينا. انا بشتغل ليل نهار ما بقدر طلعهم والله. دعينا عمو، دعينا دعينا. كتار والله كتار. لا مو كتار عمو. مشان الله. خرجوا بالهنا ان شاء الله. طول بعد عمو، خلص خلص خلص، روق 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 روق، لا تبكي عمو، لا تبكي. من خلية خربت يا عمو، من خلية خربت يا عمو. طول بالك يا عمو، طول بالك. يا باطل يا باطل يا باطل، لا تبكي لا تبكي لا تبكي يا عمو، لا تبكي لا تبكي. تعبت من حياتي والله العظيم. لا لا طول بالك. خلص روق لي حالك، روق لي حالك، شد لي حيلك. أمرك. خلص حطهم بجيبتك، حطهم بجيبتك، حطهم بجيبتك. والله كتار. لا مو كتار عمو، مو كتار، لا مو كتار عمو، مو كتار. طب لله، حطهم بجيبتك. أنا يمكن بحياتي ما حملت هيك مبلغ كثير كبير، الله يرزقك يا رب. صحتين. الله يرزقك، خليه يبوس رجلك. لا لا استغفر الله استغفر الله استغفر الله يا عم. إن شاء الله خليه يبوس رجلك. استغفر الله استغفر الله استغفر الله استغفر الله يا عم، استغفر الله. والله فضلت على راسي. فضل الله يا عم، فضل الله، فضل الله. السلام عليكم. السلام. شلونك معلمي؟ خلاص عم نتوكل. بس كلمة، أو صلي على النبي. اللهم صل على النبي. ممكن كلمة؟ أخي بس كلمة، بس تنزل شوي لو سمحت بعد أمرك. الله يوفقك. اللي عم. أنا بعتذر لإزعاجك. تفضل. أنا اسمي مجدي توفيق، نحن منصة شوف، عندنا منصة على الفيسبوك، نعرض فيديوهات إنسانية هادفة. عم نسلط الضوء، اليوم موضوع كان عم نسلط الضوء على موضوع اليوم متسول أو شخص بحاجة وجوعان، كيف حيتعامل مع أي شخص ممكن يشوفه، ممكن يمشي ويشوفه عادي، ممكن يشوفه موقف عادي، ممكن في ناس مثل شهامتك أنت يعمل تصرفته، ما عاد فيني أحكي أكثر. بدي أطلب منك طلب أخير. تفضل. عندنا مشكلة إذا عرضنا هذا الشيء اللي صار؟ لا لا ما في. لأنه بصراحة كلهم صور. لا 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 ما في أي مشكلة. أبو شو حضرتك؟ أنا أبو جعفر. عمي أبو جعفر؟ أنا اسمي علي نصيري أبو جعفر. تاج راسي سيد علي. عمي أبو جعفر، هي مصرياتك وسيل سلامة خيرك. ثاني شيء، روح الله يخلي لك أولادك. الله يحفظك. بشرفي إنه هن محظوظين بهيك أب. لك على راسي. الله يهنيهم. السلام عليكم. حبيب قلبي. السلام عليكم. على راسي، مع السلامة.